باش نحضروا اليوم مع بعضنا صمصة ياسر بنينة بالفاكهة، تتقرمش من برا وتذوب ذوبين من داخل. تنجموا تعملوها بأي فاكهة تحبوها. نخليكم تتبعوا ال recette باش تعرفوا كيفاش حضرتها. خديت 125 جرام بوفريوة و125 جرام لوز باش ندخلهم لل four نحمروهم بالقدا. نص الكمية متاع اللوز والبوفريوة باش نعملهم pâte، والنص الثاني باش نخليه مهروش. صبيتهم في صحفة وباش نزيد عليهم 60 جرام سكر محور نغربلو ونخلطهم، وباش نزيد ال beurre noisette اللي هي الزبدة طيبناها نحى منها الحليب متاعها، ونبدا نخلط بشوي لين نتحصلوا على عجينة تتكعبر بين يدينا. وزنت كل كعبورة 12 جرام وخليتهم على جنب. خديت اوراق الملصوقة متاع الصمصة قصيتهم des bandes، العرض متاعهم 5 سنتيمتر، ومن بعد باش ندهنهم بشوية زبدة. وكما تشوفوا باش نشكلوا كعبات الصمصة متاعنا. تبعوا الطريقة هذه ياسر سهلة.